ايه رايكم يا حبايب قلبي في البطايه بتاعتي دي؟ يلا نشوف هنعمل الجمال ده مع بعض ازاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ النهارده بقى هعمل لكم البط بطريقه جديده وطريقه سهله جدا. معانا هنا انا حطيته في الكبه. حطيت كوبايه خل صغيره وشويه ملح وشويه فلفل، بصلايه، قرن شطه سبايسي. تمام. هعمل ايه في الكلام ده؟ هقعد اضربه في الكبه وارجع لكم اقول لكم نعمل ايه. دلوقتي بقى خلاص بعد ما ضربت الخليط بتاعي في الكبه، ارجع بقى اتلج كده البطايه دي كده عشان يطعمها. طبعا انا مش هحشيها بيه، لا ده انا هعملها بالرز والكبد والقوانص. ماشي. بس الخليط ده بقى هيطعمها لي كده من بره ومن جوه. على فكره اللي احمر دوت الشطه اللي انا كنت حطاها ديت شطه حمراء. ماشي، مش شطه حمراء من اللي هي بتاعه الكشري، لا دي شطه حمراء قرون. طبعا مع البصله والخل عامله شغل شويه. كده حبايب قلبي هسيبها بقى تاخد في التتبيله دي شويه كده، وما شاء الله والله ريحتها حلوه قوي التتبيله دي. هسيبها بقى شويه كده على ما احضر الحشو بتاعها. تمام. وهنا بقى هعمل الحشو بتاعي اللي هو الرز بالكبده والقوانص. مش حبايبي هنعمل ايه؟ معايا معلقه سمنه بلدي ومعاها شويه زيت. هنزل بالكبده بتاعتي خلاص كده بقى. انا اديت الكبده الصدمه اللي انا عايزاها. هنزل بالبصلايه والفلفل، دول قرنين فلفل عليهم قرن شطه حار. هقلبهم بقى كده في بعض كويس واسيبها تدبل وارجع لكم. كده بقى خلاص البصله بتاعتي دبلت كويس. هنزل بالرز معايا. دوت يعتبر ربع كيلو رز غسلاه. وهنزل بالبهارات بتاعتها. عبارة عن ايه؟ فلفل اسمر، وطبعا زي ما تحبي. انا عن نفسي احب اكتره لان بيطعم الخلطه جامد. ومعايا ملح على حسب الحب. ورشه قرفه صغيره. والبهارات السبعه. اقلب بقى الكلام ده كله في بعضه. والله العظيم ريحه الخلطه طالعه تحفه. كده خلاص بقى بعد ما الرز الشوح الشوح كويس ونشف، هنزل بالميه بتاعتي. معايا هنا كوبايه ميه مغليه. انا مش هسويه قوي، انا هخليه 3/4 سوا بس. خلاص بقى يا حبايبي كده الرز بتاعي استوى. خليته يا دوبك خد يعني 3/4 سوا. ماشي. احشي بقى البطايه بتاعتي. اسمي بالله. بالمعلقه بقى كده اهو.
كده بقى خلاص حشيتها ظبطتها. هقفلها بقى بالخيط ماشي. وطبعا علشان ما اطولش عليكم هقفلها وارجع لكم. خلاص بقى انا كده خيطتها خلاص وخليتها زي الفل معاكم اهو. هنا بقى معايا حله على النار بتغلي، احط فيها ورق رولي، جزر، بصل، شويه فلفل اسمر. حلو الكلام. انزل بقى بالبطايه بسم الله. الحوايج بتاعتها هخليها تستوي سوا كامل، يعني يا دوبك بس هتبقى ناقصه ايه، اقل من الربع بس هيكمل معانا في الفرن ماشي. يا حبايب قلبي خلاص البطه بتاعتي استوت. هعمل ايه معايا بقى هنا كده معلقتين صلصه عليهم عصره ليمونه، عليهم معلقه زيت، عليهم ربع معلقه خل، شويه فلفل اسمر، شويه فلفل اسمر، رشه قرفه صغيره. هقلب بقى الخليط ده كله. ادهن بقى البطايه بتاعتي كده. ودلوقتي بقى خلاص هدخلها بقى الفرن وارجع لكم. كده بقى يا حبايب قلبي خلاص البطه بتاعتي طلعت من الفرن. بصوا ما شاء الله عليها وعلى جمالها، والله العظيم 3 تحفه. وهتشرفك بقى كده قدام ضيوفك. بصي عامله ازاي، والله العظيم شكلها لوحده بس كده حكايه، غير بقى الخلطه اللي انا حشيها بيها ديت طعمها رهيب ماشي. انا كنت بقى عامله حبه محشي كده اهمط. بسم الله ما شاء الله، شايفين جمالها؟ ايه رايكم بقى يا حبايبي؟ تستاهل لايك ولا ما تستاهلش؟ ما تنسوناش بقى يا بنات في شير ولايك واشتراك في القناه. كل عام وانتم طيبين.